كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى ديما فيديوهاتي يوصلوكم وانتم في احسن احوال وعلى ما يرام بالصحة والسلامة. فيديو اليوم جديد خصيصا للبنات اللي تيقولوا لي زور عندنا ثبات الوزن، ما كيبغي يطلع ما كيبغي ينزل، surtout ما كيبغيش ينزل. اليوم غنعطيكم واحد الحل اللي تقدروا انكم ديروه، وإلا ما طيحتوش الميزان ديالكم بدا كينقص، المقاسات ديالكم كتنقص. نحبس انا من هاد اليوتيوب ومن هاد الانستغرام في اسبوع. خليكم معايا وكملوا الفيديو. المهم بزاف الاسئلة كيجيوني على البنات، زهور عافاك راه كيجينا عندنا مشكل ديال ثبات الوزن. ثبات الوزن البنات، انا ما بغيتكم تبقاو ديروا الريجيم، ما كاين لا régime diet. diet بعدا عرفتوها باش ب l'anglais، مشيت انا بحثت عليه لقيتها هو الموت بعدا. يعني نتوما كديروا الريجيم هذاك راه الموت البطيء. كتمشي ديري الريجيم، وانايا انا متاكدة 70% كيمشيو ياخذوا الريجيمات عشوائية ديال الجروبات وديال soit غادي تمشي للصفحات وغتاخذ ريجيم حيت جا مع فلانه. لا البنات، هادشي اللي كديروا فيه خطر على الصحة ديالكم. شحال من وحده الله يستر، وشحال من وحده صيفطات ليا كيوقع ليهم مشكل فاش كتنقص وكتحبس، كتعاود الوزن ديالها كيتضاعف على 2 و3 المرات، كيجيك احتباس سوائل، كيوليو عندك لانيميا. حيت راه الريجيم راه ماشي غنوض عطي ريجيم البنات، وتنقولها لكم ديما راه ماشي اجي وعطي régime. régime كيعطيوه الناس المتخصصين في المجال، كيعطيوه الناس المتخصصين في المجال، في مجال الصحة، في المجال الرياضي. باش نوض انا نعطيك ريجيم وانا ما قارية عليه حتى حاجة، قارية عليه الزمياطي، انا متفقاش معكم البنات، وهذا خطا كديروه كبير. شوفوا رجعوا الفيديوهات ديالي كاملين، شوفوني واش عمرني هضرت لكم على شي ريجيم، واش عمرني قلت لكم انا متبعة شي ريجيم. انا ما متبعاش الريجيم البنات، حيت كتقولي زهور شنو كندير الصيام المتقطع. الصيام المتقطع سحر للجسم، للصحة ديالك، لكلشي. حيدوا لي من الريجيمات البنات. عندك الوزن ثابت، غنعطيك جوج الحوايج ديريهم. قلت لك في السيمانة الا ما الوزن ديالك ما بداش، حيت علاش الوزن فاش كيوجد لينا الاحتباس، كيكون فاش كيجينا الثبات الوزن كيكون عندنا سوا احتباس السوائل، يعني كيولي عندنا الماء في الجسم ديالنا، d'accord. هذا كيجي ناتج على العادات اللي نتوما متبعين. ما غندخلش معكم في التفاصيل حيت ماشي المجال ديالي، ولكن غنعطيكم عن التجربة ديالي. ثبات الوزن البنات ما تيجي حتى بشي حاجة، كيجي من خطا اللي انت متبعة، سواء اكل متبعة ريجيم، سواء كدير الريجيم وما مديرش الرياضة. المهم كاينه شي حاجة مخربقه عندك. غنعطيك الحل. الحل هو انك ديري الصيام المتقطع. الصيام المتقطع والرياضة 3 ايام في الاسبوع. الا قدرتي ديري ليا المشي هذيك السيمانة نهار يعني tous les chaque jour ديري ليا 30 دقيقة د المشي، غنقول لك برافو عليك، وغتشوفي التغيير في الميزان وفي المقاسات. البنات اللي كيتعبروا ملي كيكون عندهم الوزن الاحتباس السوائل وكيتعبروا كل نهار، كنقول لكم راكم كتمرضوا في ريوسكم. تقولي تنضعف، واش عارفه راسك الصيام المتقطع كتستافدي منه انك كتعرفي راسك كتضعفي بالمقاسات وما كتضعفيش بالكتله العضلية، يعني كتنقصي الدهون والسموم من الجسم ديالك. فاش كنمشي ندير ريجيم ما كنعرفش راسي واش كنقص من الكتلة العضلية ولا كنقص من الدهون. كنشوف راسي غدا باقا ملي كنشوف راسي، شوفي هي كان دابا كنبان لكم البنات جات معاك الفورمة، mais نقصت 5 كيلو في اسبوع بالصيام المتقطع وبالرياضه وب les machines اللي كنعاون بهم راسي. هادو كلهم تيبقاو خضرة فوق الطعام. لكن انت واش باغا انك تقادي الفورمة ديالك؟ واش باغا تخدمي على فورمتك؟ واش باغا تزيدي للقدام؟ داكشي كيبقى لك. كنتي غتمشي خصك تجيبي داكشي عشوائي، انا ما تدخليش عندي وما تتبعيش معايا باش نجيك من الاخر. كنتي غتهلكي راسك، وفاش غتسالي الريجيم وتمرضي شعرك يبدا يطيح، يجيك فقر الدم، dépression، ما تجيش عندي. انا ما باغيكش تتبعيني وما باغيكش تجي عندي. بعدي من الريجيم العشوائي. كل وحده كتشوف هذا الفيديو بعدو من الريجيم العشوائي، بعدو ليا من الجروبات اللي كيعطوكم الريجيمات عشوائيين. انا تنقولها لكم، حيت ريجيم هذاك كاين اللي غيجي معاه وكاين اللي ما غيجيش معاه. جا مع فلانه غيجي معايا حتى انا، non، مستحيل. الصيام المتقطع احسن حاجة، وانا كنقولها لكم عن تجربه، ناقصه 5 كيلو في اسبوع، حيت معاونه راسي حتى بال sport. شرب الماء، وليت كنشرب حتى 3 لتر في النهار البنات، ضروري من شرب الماء. الماكلة au moins ناكل صحي، نعرف عندك نهار كولي فيه اللي بغيتي، يومين كولي فيه اللي بغيتي، ولكن انضباط على البرنامج الصحي والرياضة، وغتشوفي ثبات الوزن واش غيبقى ولا ما غيبقاش. وحاجه اخرى اللي غنصحك بها واللي هي مهمة من هادشي كامل، فاش كنبدا ال sport ولا كنبدا شي اكل صحي، ما كنبداش باش انني دايرة في راسي خصني نضعف، بداي لصحتك، وكنقولها لكم دائما في اي فيديو غتبقاو تسمعوا في اي فيديو، لصحتك، للصحة ديالك وللصحه ديالك. ما تقوليش لي وهذه non. فاش كنعطيو l'objectif انني باغا نطيح باش حقا الفورمة ديالي تقاد في شهر، ما غتقادش لك اختي في شهر، وطير للسما وتنزلي ما غتقادلكش في شهر. حاجة وحده اللي غنقول لك، تبعي النصائح ديالي ورجعي عندي من هنا اسبوعين وردي عليا الخبار. الله يعطيكم الخير البنات، انا باغا لكم الخير كيف ما نبغيه لراسي، وربي عالم عليا، ما تنبغيش شي واحد يبقى يجي يضحك عليكم بالكريمات وبالسميتو. الماساج زوين، الا شريت شي زيت الماساج ولا شي كريمة الماساج زوين، نماسي le corps ديالي الماساج، واخا نماسي غير بزيت العود، الماساج شي حاجة مهمة باش يبقى الجسم ديالي مشدود، باش تبقى la taille ديالي زوينة وتقاد. عاونوا بالماساج، عاونوا بالدوش مرة مرة بالبارد، وتشوفي التغيير اللي غتلقاي في الجسم ديالك. كولي مزيان وشربي ليا مزيان، والله واخا نكون ما نعرف كيفاش تكوني، يا حتى الفورمة تقاد والصحة ديالك تقاد، هذه هي المهمة. ومن بعد كنبقاو غاديين في ال rythme ديالنا بشوية بشوية. كنتمنى الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، ولا كنتم متفقين معايا دائما خليو لي les commentaires وقولوا لي شنو كاين، وما تنساوش n'hésitez pas البنات partagez ma chaîne YouTube avec vos proches، الناس اللي مقربين ليكم، لان الفيديو ديال القناة ديالي ما غاديش نشكر لكم راسي، تنعطيكم شي حاجة بالحب واقتناع، والحاجة اللي كنبغيها لنفسي كنبغيها لكم. شكرا لكم بزاف وبيزويات.